بيكم في ريفيو جديد. مش هقول من ترافل اكسبرت، لكن هنقول من مارمر ستيبس اند تريكس. ليه غيرنا اسم القناه؟ علشان في لقينا على اليوتيوب اسماء قنوات تاني كبيره بنفس الاسم، فقررنا ان احنا نكون يونيك. النهارده هنتكلم عن سان رايز رويال ماكادي. ده اوتيل مش عايزه اقول لكم وهمي، بس ما فيش حد بيقول انا روحته ويقول مثلا انا ما رحتوش تاني سنه بعدها. في ناس تقولك انا بقالي 4 سنين بروح سان رايز رويال ماكادي، انا بقالي 5 سنين. هو تحفه بكل المقاييس، فتعالوا معايا نتفرج عليه وعين نتكلم. سان رايز رويال ماكادي. بالنسبه لموقع الاوتيل فهو في ماكادي، بيبعد عن الغردقه حوالي نص ساعه بالعربيه. بالنسبة للأوض فنقدر نقول انه الأوض فيها كل الكاتيجوري، فيه الدبل وفيه الترابل وفيه الفاميلي روم، والأوض بتاعتهم حلوة قوي يا جماعة. نتكلم عن حمامات السباحة. في 7 حمامات سباحة فيهم أكوا بارك خرافية، أكوا بارك للأطفال وأكوا بارك للكبار، وحمامات سباحة عادية من غير أكوا بارك. الأوتيل مليان حمامات سباحة. بالنسبة للشاطئ، الشاطئ بتاعه رملي تحفة. في سنوركلينج، طبعا بتحجز تبع الاوتيل وتقدر تعمل سنوركلينج من المكان اللي انت فيه. بيبقى فيه انيميشن تيم بيعمل العاب على البيتش، وبنأكد انه الكل بيشكر في الذوق والادب بتاع الانيميشن تيم وفي كمية الاكتيفيتي اللي الانيميشن تيم بيعملوها. كمان بيبقى فيه شو تايم كتير قوي في الاوتيل، في كذا مكان، في كذا وقت، في كذا توقيت. الناس كلها بتأكد على أدب الاستاف وطريقة التعامل والضحكة والابتسامة اللي ما بتفرقش وش الاستاف من أول ما بتدخل لغاية لما بتسيب أوضتك. نتكلم كمان عن المطاعم. الأوتيل فيه 5 مطاعم. المطعم الرئيسي والمطعم المكسيكي بيساعد مع المطعم الرئيسي في الفطار والغداء، ولكن باقي المطاعم هي including او من ضمن الحجز بتاعك، لكن لازم تحجز لها قبليها بليلة على تاتش سكرين. يعني انت بتروح لغاية الريسبشن في تاتش سكرين كده، شاشة باللمس، بتحجز ان انت عايز تروح انهي مطعم بكرة، وعلى الاساس ده انت بتروح. طيب هل هي باكسترا تشارجز؟ لا يا جماعة، هي مش باكسترا تشارجز. طب ايه لازمتها؟ انه يعرفوا الاوكيبانسي بتاعت كل مكان هتبقى قد ايه علشان يقدروا يكفروا الاكل المطلوب منهم. طيب بما انه اوتيل 5 ستارز، هل هو في مطعم اسماك؟ ايوه في مطعم اسماك. هل هو بفلوس؟ لا برضو مش بفلوس. طيب سياسة الاطفال ايه؟ سياسة الاطفال اول طفل لغاية 12 سنة فري، وتاني طفل لغاية 5 سنين 99 يوم بيبقى فري. طيب وبعد كده بيدفعوا نص الفرد الكبير في الغرفة الدبل. طيب هل موجود ليت بريكفاست وليت دينر؟ كان موجود قبل الكورونا، لكن بعد الكورونا ما بقاش فيه. متوسط سعر الغرفة بتبقى في حدود من 2100 جنيه في الليلة ل 2800 2900 حسب السيزون. خليكم معايا علشان نشوف امتى ناخد الاوتيل ده وامتى ما ناخدش الاوتيل ده. جينا بقى الكلام المهم، امتى نقول نختار الاوتيل ده وامتى نقول ما نختارهوش. طبعا نختار الاوتيل ده في حاله ان احنا عيله عايزه اكوا بارك، لانه في اكوا بارك كبار واكوا بارك اطفال وفي كل حاجه. يعني ده 7 بول يا جماعه. نختار في حاله ان احنا مبسوطين بانه البيتش ساندي وفي نفس المكان. نختار في حاله ان احنا مبسوطين من كواليتي الاكل. نختار في حاله انه احنا عيله وعايزين كاتيجوري الاوض بتاعه الفاميلي روم او الترابل روم. طيب امتى ما نختارهوش وامتى ما نفكرش فيه؟ الحقيقة انه كان من حوالي 2 أو 3 سنين لما كان في ناس كتير بتسافر، كان التعليق اللي بيتقال انه المطعم بيبقى زحمة جدا، يعني زحمة من كتر ما الناس كتير والمطعم زحمة، فالاكل بيتحط يتشال بسرعة. بس الاوتيل الحقيقة حل الموضوع ده بانه افتتح 5 مطاعم. يا دوب بس انت هتحجز من على التاتش سكرين عشان يشوف الاوكيبنسي بتاعت كل مطعم في الوقت ده ايه، بس مش باكسترا تشارج. فهو حل الموضوع ده، فالحمد لله يعني. طيب امتى ما نختارهوش؟ امتى ما نختارهوش لما نكون احنا عايزين نخرج خروجات كتير في قلب الغردقه، لانه مكادي بتبعد عن الغردقه حوالي نص ساعه. عشان تاخد نص ساعه في الطريق عشان توصل للغردقه وبعدين تروح بقى اللي انت عايزه وبعدين ترجع تاني، نفس الموضوع هيضيع لك اليوم. لكن لو استكفيتوا بالمكان جوه وبالشو تايم وبالحاجات الموجوده فهيبقى شيء كويس. ما تنسوش تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا الجرس وتتابعونا.
باي باي.